بسم الله الرحمن الرحيم. متتبع قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديدة. باقي تنهضر على صاحبي المرحوم حمد الزاكي، لان هذاك بالنسبة ليا بحال دريس التباع وبحال بعض الناس بحال السي الحمدوشي. ما تهضرش انا الحموشي، السي الحموشي اللي هو المدير العام الوطني، السي الحمدوشي، الناس اللي تعرفوه في البلاد بزاف بزاف، هما كثر كثر كثر. ناس اللي عرفتهم، تعرفت عليهم، ناس اللي خدمت معاهم واللي كانوا بالنسبة لي شي حاجة كبيرة، اللي خدموا في الشرطة القضائية في المغرب وتعرفوا في المغرب كامل. هذوك الناس تنستذكرهم وتنذكرهم في الحلقات ديالي مرات عده، بحال تنقول لهم الله يرحمهم، راه حنا ما نسيناش خيركم. واحد السي حمد الزاكي اللي مات اخيرا، اللي قلت حلقة ديالو في الحلقة اللي فاتت، بغيت نزيد ونفكر فيه صحابو اللي خدموا معاه والناس اللي تيعرفوه، ونزيد نذكرو عاوتاني في حلقة اخرى باش عاوتاني الناس يترحموا عليه. وتنطلب لكم الله، تنطلبكم وتنطلب منكم ترحموا عليه وتطلبوا الله باش يرحموه ويغفر ليه ويغفر لنا جميعا. السي حمد الزاكي خدمت انا وياه بزاف، وكنت في الشرطة القضائية معاه، وكما قلت لكم واحد النهار كنت مفتش ممتاز، كنت مفتش عاوتاني دزت مفتش ممتاز معاه، وخدمنا بزاف القضايا. وكان ذاك الوقت شاد الفرقة الجنائية، والفرقة الجنائية هي تتكون احسن فرقه اللي تتكون في الشرطة القضائية. نعم الشرطة القضائية فيها واحد العدد ديال الفرق وكلهم مهمين، ولكن الفرقة الجنائية تيكون عندها الجنايات، شي حاجات اللي كبار، الجرائم اللي كبيرة، الجرائم اللي تنشدهم مالهم تنديهم الجنايات اغلب الحال، تنديهم شي ابتدائية. على اين واحد النهار جا واحد السيد للشرطة القضائية تيغوت، معاه واحد البوليسي داخل معاه، بوليسي ديال الكسوة، بوليسي ديال الدائرة، هاز واحد المسطره بحال هكا، حنا تعرفوا المسطره، جايب dossier، هاز معاه dossier وداخل معاه، وداك السيد تيغوت وراه، تيغوت ماشي خدمة، ماشي معقول، كذا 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 كذا. هذاك السيد حنا تنشوفو راه هو تيغوت، ودخل مشى لعند ال chef la PJ. دخلوا تما واحد 5 دقائق، chef la PJ عيط على الزكي، عيط على الزكي. الزكي انا كنت خدام، قال لي نوض نشوف واش بغا، لانه المهام تيعطيهم السي احمد، ولكن تكون انا assistant ديالو. قلت لهم نشوف واش بغا، يمكن غيعطونا هاد ال dossier اللي جاب ولا تيغوت، وحنا عارفين داكشي. دخلنا عنده، قلت جلسوا جلسوا، جلسنا لاباس بخير، شنو عندكم في الخدمة؟ قلنا له، قال لي السي احمد اش عندنا اش عندنا؟ قال لي الله يعطيك الصحة، هاد السيد راه تعرض لواحد السرقة، وهذا من الناس ديال الجالية، عايش في فرنسا وعنده الفيلا ديالو هنايا، وتعرض للسرقه وكذا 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 وكذا. دابا شوفوا هذا المشكل هذا. واخا d'accord، قلنا السيد اجي معنا، جبنا السيد البيرو ديالنا، دخلناه، السيد تيطور. السي احمد باقي عاقل، عجبني ذاك النهار، قال لي الشريف، حنا انا وهذا السيد هذا، انا سميتي سي احمد، هذا سميتو السي عبد القادر الخراز، انا السي احمد الزاكي، تنقدموا لك نفوسنا، هذه la brigade criminelle. واش حنا انت جيتي تتغوت ومعصب وكذا وكذا، واش حنا درنا لك شي حاجة؟ قال لي لا ماشي نتوما. قال لي عافاك، وحنا تعامل معنا، تعامل معنا في اداب، نتعاملوا معك باداب، ونشوفوا المشكل اللي عندك، الا عندك المشكل في جهة اخرى هذا. قال لي يا سيدي انايا، انا نعاود لكم هادشي علاش تعصبت، انا عندي فيلا ديالي، فيلا ديالي فيها حوايجي، وجاو الشفاره سرقوني، وعيطوا لي الناس، وجيت من فرنسا، ومشيت للدائره، مشيت للدائره، ها شو وقع ليا، شو وقع ليا، شنو قال هاد السيد؟ تصنتوا ليا، حيدو نهضر انا بلاصتو كيما عاود هو. هاد السيد هو عايش في فرنسا وعنده واحد الفيلا ديالو وسط الفيلات، ما بين الفيلات عنده الفيلا ديالو، وبجنب الفيلا ديالو كاينه فيلا خاوية ما فيها حتى شي واحد، حتى الاثاث ما فيهاش، مسدودة ديال شي مولاها وداك الشيء وهذا. هذيك الفيلا ديالو فيها الاثاث ديالو كاملا، هو السيد خدام فرنسا، الفيلا ديالو وسط الفيلات. عنده ماشي ما جاش معزولة ولا شي حاجه، وعنده ثقة بانه ما قال هو ما عندي محتاج لا العساس ولا لهادي ولا لديك، سديتها بالسوارت وهذا وكذا، مشيت في حالتي. عيط ليه واحد جارو، خبرو، قال لي اودي اجي، راه الفيلا ديالك ربما تسرقات، راه ما دخلناش ولكن ربما تسرقات، انا ما عرفتش اش غندير. قال لي كيفاش وقع؟ قال لي البيبان محلولين وكذا وكذا. هذاك السيد ناض هو قال لي شوف هذا سير déclarer في commissariat، الله يرحم والديك déclarer، انا غنجي. انا الاخر قال لي ما نقدوش ندخلوا حنا، راه الباب كان محلول ديال الكراج سديناه، وكانت السلسلة مقطعه رديناها، قلت واحد القفل حتى تجي انت، ولكن غنمشي déclarer. هاد الجار مشى déclara. انا نهضروا على المخبر اللي خبر، اللي اتصل بالتليفون. هذا المخبر عنده فيلا وعنده فيها واحد العساس، وهذاك العساس يعس هذيك الفيلا ديال السيد اللي قلت لكم، وتيخلصوا ليه الجرده وداك الشيء وهذا وهذا. هذاك السيد تيقول في التصريح ديالو، حيت جبناه حتى هو، تيقول ذاك العساس، تيقول ودي انا شفت واحد النهار واحد الطوموبيل، تيقول اولا سمحوا لي، تيقول واحد النهار انا هنايا شفت واحد المراة تتصوني في ديك الدار، في ديك الفيلا تتصوني مراة. مشيت انا قطعت ال chantier، لان بيناتهم الطريق، والطريق كبيرة شويه، فيها شي 10 متر، طريق كبيره. تيقول قطعتها ومشيت عندها، قلت لها اش بغيتي يا المراة؟ قالت لي يا سيدي راه هاد الناس بغيت نشوفهم واش بغاو شي خدامه، حيت انا عارف واحد السيدة مرة تجي تشطب عندهم، وديك السيدة ما بقات شي وكذا كذا كذا. قالت لي هاد الهضره، قالت لي شي مراة كانت خدامه عندهم ما بقات شي، وانا نجي نسولهم واش ما بغاوش شي خدامه. قال لي لا، هادو راه في فرنسا، هاد الناس هادو راه ما كاينينش هنا. قالت لي شحال ديال فرنسا؟ قال لي راه مده، راه ما تيجيو حتى الصيف. تيقول ومشات في حالها. تيقول العساس شفت واحد النهار واحد طوموبيل هوندا عندها ال bâche، ديك السيارات هوندا عندها ال bâche، داخله للكراج، دخلات marche arrière لل garage، تحل الباب ودخلت للكراج، دخلت وسدوا الباب، واحد السيد هبط وسدوا الباب ومعاهم مرا. انا قلت هذا يمكن الحاج اللي في فرنسا صيفط هاد الناس يديروا شي مهمة عنده في الدار. تيقول من بعد وانا كنت تنصوب الجرده اللي قدام الباب هنا، تنشوف الطوموبيل خرجات وسدوا الباب ومشاو، وهذا الشيء معاش؟ مع 6 العشيه، وخرجوا، كان الحال فصل الشتاء، و6 العشية تهبط شوية الظلام، مشاو خرجوا مشاو، ما قال حتى شي حاجه. تيقول من بعد داك العساس، تيقول دازت واحد اليومين، انا اعطيه داك مول الفيلا فين خدام، اعطيه واحد البيت، بيت عنده الشرجم تيشوف الزنقه، تيسمع طوموبيل، محرك ديال الطوموبيل تدير تيدير الصداع. طل هو من الشرجم، تيلقى الباب ديال ديك الفيلا محلول، وهذيك الهوندا اللي عندها ال bâche طالعه، وحيت متقله، لان داك الكراج اللي عند ديك الفيلا اللي هي تنقول سرقات هابط، وديك الهوندا قدات تدخل حتى الباب ديالو، ما قدرتش تدخل داخل، ولكن من كانت هابطه، من كانت طالعه، وكانت ديك الساعة 3 الصباح طالعه، ولكن طالعه ثقيلة ثقيله. وتيقول لما خرج بان ليه ديك الهوندا غاده عامرة بالحوايج، وغاده. السيد عرفتي قال هذه سرقه، هذه سرقه، هذه سرقه. مول الدار اللي عايش فيها هو، مول الفيلا اللي عايش فيها هو، كان في مراكش هو ولادو، هو عايش بوحدو. اش قال؟ قال حتى يجي المعلم ونقولها ليه. لا غدا في 6 الصباح، بديك الليلة فاش الهوندا خرجت عامره، جات ديك الهوندا، حلوا الباب وداروا marche arrière. هو شافهم مشى عندهم، السلام عليكم السلام. تيشوف جوج رجال ومعاهم مراة، المراة هي ديك اللي كانت قالت لها سيدي واش بغاو شي خدامه. جا قال لهم الشريف شنو تديروا دابا؟ شكون نتوما الشريف؟ قال لي حنا راه كلفنا مول الفيلا حيت غنهزو الحوايج للفيلا جديده. قال لي واش عنده شي فيلا جديدة؟ قال لي راه عنده فيلا جديده. قال لك مرا قول لي انت ماشي اللي جيتي انت قلتي تتصوني، قلتي بغيتي شي خدامه؟ قالت لي جيت وراه طاقت، عطوني التليفون الحاج واتصلت به ومشيت عنده هضرت معاه وقال لي اخا تخدمي عندي، راني في الفيلا الجديدة خدامه دابا عنده. السيد مطور عرف بان هادو شفاره، شاف الحالة ديالهم، الهندام ديالهم، وشاف بان هاد الطوموبيل جات ديال ال troisième fois، المرة الثالثه. قال لهم اسيدي شغلكم. ولكن مشى للفيلا. هو غادي للفيلا يقطع ال chantier باش خبر، هما خرجوا وركبوا مشاو في حالهم وخلوا البيبان مسرعين محلولين. هنا اتصل بالمعلم ديالو وقال له: ودي الفيلا ديال فلان راها تعرضت للسرقه، راها تسرقت، انا تنقول تسرقت، راها شوقع شوقع شوقع. الاخر قال لي: انا لا غدا نكون تما. جا السيد قال لي: عاودي كيفاش وقع. هو يعاودي كيفاش عاودت لكم، فاش جاو النهار الاول، فاش جاو المرة الثانيه، فاش جاو كذا كذا كذا. قال لي: المرة الثالثة راه هضرت معاهم، انا غير دورت وجهي وما خرجوا مشاو في حالهم، ولكن ديك المراة انا شفتها وعاقل عليها وداك الشيء وهذا وهذا. تيقول هو العلامة اللي عند ديك المراة، عندها واحد ال cicatrice هنايا وعندها واحد ال cicatrice هنايا، وهذيك باينة من دوك العيالات اللي كان عندهم الوشام وحيدوه، اي حيدات الوشم من هنا وحيدات الوشام من هنا كبير، تيحيدوه ولكن تيبقى داك la trace باين. وتيقول تيعطي كيفاش دايرة ديك المراة، لانه شافها المرة الاولى وشافها المرة الثانية، وتعطي المعلومات ديال الاخرين. هذاك السيد اش دار؟ داك مول الفيلا اتصل بالسيد اللي في الخارج وقال لي: ودي الدار ديالك راه تسرقت، حنا ما قدرناش ندخلوا لداخل وراه سدينا الباب، وهاش كاين هاش كاين. قال لي: ودي علم البوليس. هذاك السيد مشى علم البوليس، مشى عند البوليس، قال لهم: ودي واحد السيد جاري، هاش كاين هاش كاين هاش كاين هاش كاين هاش كاين. جاو معاه البوليس، ولكن جاو معاه البوليس ديال الدائره، معاهم واحد العنصر ديال الشرطة القضائيه. جاو تما ولكن الفيلا ما قدوش يدخلوا لان مولاها ما كاين شيء. اش داروا؟ سدوا الباب ديال ال rideau ديال الكراج وسدوا الباب ديال برا، وكلفوا داك العساس باش يبقى ديال الحراسة ورد بالو كان شي حاجة يعلمهم، وكلفوا كما تيقول رئيس الدائره، كلفوا واحد سيارة الشرطة باش هذاك الحي تعمروا شوية سيارة الشرطة بما جاء مول الدار. واتصلوا مول الدار هاتفيين، لما عطاهم ذاك الجار عطاهم التليفون، اتصلوا بهاتفين من جديد البوليس وقال لها: ودي راه دارك تسرقت، واش انت صيفطتي شي وحدين يهزوا شي حوايج وهذا؟ قال لي: لا. قال لي: الدار تسرقت وجارك راجع عندنا، وحنا غنديروا له واحد المحضر ديال الاخبار بانه خبرنا، ولكن غنتسناوك تجي، ما بغيناش ندخلوا لداخل، نتسناوك تجي او تكلف شي واحد يجي واتصل بينا باش يمكننا ندخلوا ونعرفوا، يكون مثلا بنتك او ولدك او شي واحد هنا اللي يدخل معنا ويعرف يدير جرد ديال داكشي اللي تسرق. قال لي: مودي انا جاي. هذاك السيد دار تقريبا واحد اسبوع عاد جا الدائره. من جا الدائرة جا، قالوا لي: حنا تنتسناوك، اش كاين اش كاين. هنا السيد طلع ليه الدم، ها قال لي: انا هذه تقريبا 5 ايام باش تعلمت ولا ما عرفت اسبوع، شوف شحال من يوم داز، هي طالع 10 ايام وانتم البوليس ما درتوا والو، وانا دزت لداري direct لقيت داري خلا واليه وما بقى فيها والو. بقى تيغوت. البوليس تيقول لي: حنا ما يمكنش نديروا شي حاجة حتى تجي انت تعطينا شنو مشى وشنو تسرق وكذا وكذا. ولا سيدي عطيوها la PJ. كان تيقولوا عطيوها la PJ، صافي ديال la PJ غيخرجوا غيشدوا هذاك السيد عايش برا. كان شوية احتقر دوك الناس الشرطة ديال الدائره، تيغوت عليهم وداك الشيء. وانا سمعته تيقول: برا برا صاحبي، ما نكونوش بحال برا، ما نكونوش بحال فرنسا وبحال بلجيكا، طف طف صافي الواحد تيسرق تيتشد. باقي تنعقل عليه تيقولها. وهاد الكلمه هاد ما تكونوا بحال البوليس ديال برا، يدير شي واحد شي حاجة في الصباح يتشد في العشيه، يدير شي واحد شي حاجة يتشد ديك الساعه. حتى من بعد وليت في الشرطة القضائية ودزت الضابط ودزت الضابط ممتاز وخرجت التقاعد وهذا، وخرجت للخارج، خرجت لاوروبا وخرجت امريكا وخرجت كذا، عرفت بانه لا ما كاينش هذه القضية هذه، لا في امريكا ولا في فرنسا ولا كذا، ما كايناش غاتيديرها تيشدوه. لا، حنا تنشدوه قبل منهم، حنا تنشدوه قبل منهم. الان وليت عايش في هذا القناة مع الجريمة والجرائم، وليت تنتبه حتى الجرائم ديال اوروبا وديال امريكا والتدخلات ديال البوليس راكم تتشوفوهم، وتلقى قضايا كاين اللي داز عليها 10 سنين، كاين داز 12 عام، كاين داز 7 سنين، كاين قليل شي حد حتى البوليس يشدو sur place، تيجبدوه ديك حقوق الانسان ديالهم كتفاهم، تيجبدوه في البحث هما، وتيجبدوه في البحث ديال السرقه، يجبدوا فيها 4 شهور 5 شهور على الاقل باش يطلعوها. ماشي بحالنا في المغرب، اللهم لك الحمد، وتنقولها وتنعاودها، وبرهاني على ذلك وحجتي على ذلك فيما يتعلق بالارهاب، حتى واحد ما تسبقنا في الارهاب، حتى واحد. عندنا الطرق ديالنا الخاصة. وعندنا الوسائل ديالنا الخاصه، ما نقلناهم من حتى شي واحد. وانا درت الارهاب وعندي ديبلوم ديال الارهاب، البحث القضائي في قضايا الارهاب، ودوزت عليه un stage 3 شهور. وحنا هما المخيرين في الارهاب، والناس ديالنا راه مشاو لباماكو حاليا، مسؤولين مشاو لباماكو الان باش يستشروا معنا على قضية الارهاب، على هذا الشيء دايرين الارهابيين في مالي، باش يستشروا معنا، واوروبا تيستشروا معنا. تيكون قضية الارهاب اللي هو اكثر من جريمة ديال سرق بيكالا، سرق، دخل لدار، كذا كذا كذا، اللي l'affaire ديال البحث ديالو واعر وتطلب الصبر الصبر وكذا وكذا وكذا. وحنا مستشارين في هذا الميدان، وماشي غير مستشارين، حنا تنعطيو الناس المعلومة وتعطيهم الفائده. ولاو كنا تيمشيو الاخوان الميريكان وفرنسا ياخذوا دروس تما، دابا هما تيجيو ياخذوا دروس، دابا بغاو يجيو ياخذوا من عندنا. على اي، هذا موضوع اخر. السيد جا عندنا حنا، عاود مشينا معاه للدار من جديد، ودينا الناس ديال التشخيص القضائي اللي كانوا عندنا باش خداو البصمات وخداو كذا وخداو كذا وخداو كذا. السيد مشاو ليه الحوايج بزاف، ومشاو ليه الحوايج اللي غاليين عنده في الدار، التلفزيونات كذا تاتا اللي غالية ويقدو يهزوها هادوك. مشى ليه بزاف د الحوايج. عندنا هوندا مصور فيها النمر، واحد النمر في الباب. الهوندا اللي جات تما، تيقول العساس شفت فيها واحد، كي داير؟ عندك الرقم ديالها؟ لا. وكي دايرة هاد الهوندا؟ عندها bâche كحل ايه، وعندها النمر مصور هنا. هذا السيد مول الدار عطانا liste ديال الحوايج، عرفتي، شي اربعة ورقات، هو ومراته، وكذا مشات وكذا مشات وكذا مشات. حنا خلينا، قلنا يا جماعة دينا الجرد، هاد الدراري ديال التشخيص القضائي غادي ياخذوا معلومات، دينا الجرد، حنا غنمشيو نبحثوا مع العساس ومع كذا ومع كذا. جابنا داك الجرد فيه ثلاثة الاوراق ديال الحوايج اللي مشاو ليه. والغريب في الامر بانه مشاو ليه فلوس، مشى ليه تقريبا شي 23 مليون، حطها تما، 23 مليون حطها، قال لك فيها devises، الاورو وداك الشيء، فلوس مغربية حطها. انت خدام في فرنسا وانت دار عندك في المغرب فيها فيلا سادها، دير عليها عساس، ما ديرش عساس، معول على الجيران يعسوا عليك. كاين شي واحد من عائلتك تيجي يحل الباب ويسدو؟ لا. وانه حتى ما عنده عائلته، قال لك انا عائلتي مقرهم، انا مثلا من بعد منهم بعدين مني، واحد ما ياخذش من شي واحد من العائلة يقول يبقى طلع للدار، ما ديرش هادشي هذا. حاط الفلوس بحال la banque راه ما كايناش، قال لك هذوك فلوس حاطهم انايا الا كانت شي حاجة مستعجلة ولا كانت هذه ولا كانت هذه، كان الابناك حنا تيحلوا عندنا من شهر لشهر شغلو. جابنا داك الجرد ديال الحوايج، حنا بقينا بحثنا معاه، كي داير هاد التلفزيون، كي داير هذا، كي داير هاد الطابله، كي داير هذه، كي داير، ما لقاو شي حاجة في الشرطيه. صنتنا ليه، درنا ليه محضر ديالو. بقينا تنقلبوا في الشرطيه، قلب يا ما تقلب، دور من هنا يا دور من هنا. مولاي احمد طاحت عليه واحد الفكره، الله يرحمه، قال لي تصنت. واحد النهار دوزنا شي 10 ايام حنا تنبحثوا، قال لي شتي اش غنديروا؟ قال لي نشوفوا حتى دوك العيالات اللي تيكونوا في الموقف تيخدموا في الديور، نسولهم ونقول لهم واش تعرفوا شي وحده طويلة وماحيه الوشام هنا وماحيه الوشام من هنايا كما يقولوا الناس؟ ربما تكون تمشي تجلس في الموقف وتديوه الناس تخدم عندهم، وديك الساعة تعرف الدار حتى تجيب مجرمين. فكرته كانت على الصح، الله يرحمه، فكرة كانت مزيانه. قلنا bon، نمشيو عند دوك العيالات اللي في الموقف، وكاين تقريبا عندنا هنا في المدينة شي اربعة البلايص تيكونوا فيهم دوك العيالات ديال الموقف. مشينا تندورو هنا لهنا، نسلموا على العيالات، كانت يعرفونا، كاين ما تعرفوناش، كاين لاباس بخير. قلنا واحد السيدة طويلة تتلبس جلابه كي دايره، محيا هنا وهي، تنسولو تنسولو حتى لواحد مشينا بير انصاران، واحد الساحة كاين فيها العيالات، وبدينا تنسولهم. يا تنوض وحده قالت لنا شكون هي؟ كي دايره؟ قلنا لها محيا هنا وهنا. قالت لها صاحبتها، قالت لها هذه ما تكونش الشرقاويه. الشرقاويه؟ قلنا لها كاين شي وحده؟ هي الشرقاويه، راه عندها صاحبتها، راه هي، راه هذيك تجلس معاها، راه هي صاحبتها وبنت حومتهم. مشينا عندك السيده، جبناها، قلنا السلام عليكم، منين انت؟ قالت لك اودي انا من سيدي عياش، اي واحد القرية خارجه على المدينة ديالنا. قلنا لها قولي لنا واحد صاحبتك راه واش معنا واش معنا. قالت لك اخويا ما تعرف حتى شي صاحبتي، انا ما تعرف صاحبه، ما بيني وبين شي صاحبه. قلنا حنا تنسولوك والناس عرفت تجلسي معاها وتتعرفي، ما تعرف حد سيدي. قلنا يلاه معنا l'APJ، تتعرفي حد، دينا l'APJ. فقلنا انت راسك عامر، انت عندك شي حاجه، انت جاوبتينا في الضربة الاولى. يلا قلنا ما تعرف حد، لا سيدي ما تعرف حد، باقي تبا كمل لك الجمله، ما تعرفي حد. تخربقي لنا انت راه في راسك العجينه، انت ماشي. قلت لك سيدي نتعرفها، ما نتعرفش الشرقاويه، ما بينيش وبينها، ما بينيش وبينها. وغا علاش غاقولي واش مدابزه معاها؟ لا سيدي انا ما مدابزاش معاها، انا الله يرحم بكم نهضر معاكم وهضرتي تبقى هنا. هذيك شفاره، شفاره سيدي، هذيك شفاره، هذيك اللي كانت تجيب الحوايج اللي عندنا في القبيلة تما الدوار وتتبيع، هذوك كوكوطات، هذوك هذا ديال الناس، شفاره. وعندها واحد كان طلقها ورجع ولا معاها، واحد خينا طلقها ورجع معاها، عنده واحد الهوندا رجع معاها، ما بقاش تجي الموقف كاع، قليل فاش تجي الموقف، اذا جي لها داها شي حد وشي حاجة، ما بقاش تجي الموقف. هذيك شفاره تجيب تما حوايج عباد الله تبيعهم لهم في الدوار. الشرقاويه، الله اختي فين ساكنة هاد الشرقاويه؟ ساكنه، عطاتنا العنوان ديالها في ذاك الدوار، فين كاينه فين كاينه. صافي اختي سمحي لينا، درنا ليها محضر، قلنا لها ماشي حنا اللي غنسكتو، انت اللي غتسكتي. قلتي لنا هضرتنا تبقى هنا، وانت اللي هضرتنا تبقى هنا. تخرجي تقول شي وحده بيني وبينك، تمشي تقول الشرقاويه، وحنا ما لقاوش الشرقاويه، نرجعوا لك انت نقول لك لا ما لقيناش الشرقاويه، ورينا فين تكون، تولي واحده. سيري عندك في الموقف، قول لهم انا مشيت معاهم، قلت لهم ما تعرفش شرقاويه، بيني وبين شرقاويه، قول لي سيري في حالك. اوه فين سكتي هنيك الدنيا صافي. مشينا سيدي عندنا بعض الناس يعاونونا، des informateurs ديالنا ذاك الدوار. مشينا تما اتصلنا بهم ليلا، انا والسي احمد، كنا تنمشيو في واحد مرسيدس الزرقاء 200 200، واحد مرسيدس 200 ديال السي احمد الزرقاء قديمة شوية كان مزيانه، تنخدموا بها انا والسي احمد. الوقت اللي كان الشرطة القضائية وتنتمنى هادشي يكون ما بقاش في المديرية العامة للامن الوطني. كنا تنخدموا بالطوموبيلات ديالنا، كنا تنخدموا بالطوموبيلات ديالنا، وتيجيونا رسائل او برقيات من الاداره، ديك الساعة كانت الادارة العامة للامن الوطني، تيجيونا وتيقول لك ما تبقاوش تخدموا في السيارات ديالكم، خدموا في السيارات ديال الشرطة. حتى عندك ماشي سيارة الشرطه، فين كان شي سيارة الشرطه؟ سيارة الطوموبيل وحده فيها 10 les brigades ولا 12. راه ما عرفنا الطوموبيلات وما عرفنا ال matériel وما عرفنا كل شيء ولا موجود. حتى جا الحموشي حتى ولا مدير، مع الاخرين كنا تيقول لك ما تخدمش طوموبيلتك واعطيني باش تخدم، ما عندكش باش تخدم، شد طاكسي تخربيق. كنا تنخدموا الطوموبيلات ديالنا ومشينا تما وتلاقينا وعرفنا الدار ديال الشرقاويه، عرفناها ودرنا مع واحد السيد تنقول ما تجيش الشرقاويه انا معاها. خلينا الشرقاوي شي 4 ايام حنا دينا الحراسه، ماشي على الشرقاوي، تنتسناو مول الهوندا يجي، مول الهوندا ما جاش. حنا قلنا الشرقاويه دابا تسيق الخبار وتعلموا. مشينا دخلنا واحد الدار الشرقاويه وجبناها ودخلنا عندها الدار ديالها، عندها واحد الدار وسط الدوار، دار كبيرة عندها واحد الحوش وكذا، فيها ثلاثة بيوت وكذا وكذا، ولكن لقينا فيها اثاث غريب. الاثاث ديالها هادو جوج تلفزيونات مغطين هنايا، هذا الكوزينة فيها اربعة ديال les cocottes، هاد كذا حوايج باين ماشي ديالها وباين ماشي ديال الدوار وماشي ديال المراة تخدم عامله بيوت. لا عرفنا بان قضية فيها ان هنا كنا برفقه الدرك الملكي، علمناهم قلنا لهم نمشيو حنا الاول نشدوه انتم معنا، تبعونا الدرك الملكي وداك الشيء. هنا كانت الدار تما فيها امها وفيها اختها. حنا بغيناش نبينوا لهم داك الاثاث اللي شفنا، هزينا غير الشرقاويه وجبناها عند الدرك الملكي تم، ما جبناش لعندنا هنايا. اخوان كنا بيننا التعامل، قلنا ودي غير نسولها ربما تكون شي حاجة قريبه، ما كايناش نضربوا تما ونرجعوا. اتصلنا بالاخوان ديال الشرطة القضائية ديال l'APJ، حيت فاش مشينا حنا بجوج ما بغيناش ديك الساعة نتفضحوا، وقلنا لهم وصلوا علينا لان البعد تقريبا شي 15 كيلومتر. وصلوا علينا الدراري ديال الشرطة القضائية، شي خمسة ولا ستة دراري وصلوا علينا عند الدرك. قلنا نشوف ما نخرجوا من هنا حتى نعرفوا شكون هما هاد موالين الهوندا. جلسنا عند الدرك وكان واحد l'adjudant الله يرحمه. Adjudant chef الله يرحمه، له قصة كبيرة ديال l'adjudant، دابا تجي المناسبة نقولها لكم. عاوننا وكانت وحنا تنبحثوا معاه، تيقول لها قولي لهم، ها قولي، قولي شكون، قولي شكون. قالت ليه دوك اللي كنت معاهم، قالت ليه المهم الراجل اللي مطلقني هو واحد صاحبه وتيديوني بز مني. كيفاش تيديوك بز مني؟ وتيدوني معاهم بز مني. عرفات بان عصابات يسرقوا، بانه وصلنا لهم، بقات ما تقول، قالت تيديوني بز مني. وفين داوك بز منك؟ وداوني لواحد الدار، واحد الفيلا، وعاوتاني داوني لواحد الفيلا اخرى، شي 4 المرات تيديوني، وانا تنقول لهم بعدوا مني وتيديوني. لان الدرك الملكي غنرجعوا معنا على الدار اولا. دابا حنا تفضحنا تفضحنا تفضحنا، صافي، شافونا ديناها وهذا غادي يعلموا، يلاه رجعوا للدار. رجعنا للدار، قلنا شوفي دابا امك هي مريضه واختك هي معاك، وحنا جينا معاك للدار، دابا بلا شوها هاد الدار، الحويجات المسروقين عطيهم لينا، الحويجات اللي انت دوك ياك دوك بز منهم، كنتي دقي انتيا ولا شي سولي ديك الفيلا واش عامرة ولا خاويه، تيصيفطوك ياك هاكا، وديك المرة دخلتي معاهم حتى لداخل وجاك العساس شافك وعقل عليك، عقلك انتيا، ولكن انت دابا عطاوك حويجات اللي سرقوا مع، وريهم لينا. اختها كانت واحد بنت شوية فايقه مسكينه، الله يحسن الاوان، فايقه، قالت لك شوف اسيدي، انا ما نخبي لكم حتى حاجه. قالت لهم قولي لهم كلشي شنو تجيبي من عندكم السخيط، قولي لهم صافي، ما تقولنا والو. انت من طلقك تتبعدي منه، من طلقك اش داك معاه؟ لاش يجي يديك؟ لاش يجي يديك وتجيبي الحوايج تحطي هنايا؟ علاش؟ هذه ديالهم، هذه ديالهم، هذه ديالهم. ولينا معمرين طوموبيل، جاب الله الدراري جابوا طوموبيل كبيرة estafette، ولا معمرينها بالحوايج، هذه مسروقه، هذه جابتها هي، هذه جابتها هي، عمرنا الحوايج. اي كانوا تيعطيوها لما تسرقوا، تيدوروا معها ماديا وتيقول خذي الا بغيتي شي حاجه، تقول ما عطوني هذه، عطوني هذه، عطوني هذه، عطوني هذه، تتعمر في الدار. زين داكشي ديناه، توصلنا للهوية ديال من طرفها، توصلنا للهوية ديال الراجل اللي مطلقها الشفار. توصلنا الهوندا، توصلنا الهوندا لانهم مصورين في مولاي يعقوب واحد المرة ومصورين قدام الهوندا، واقفين عليها هكا واقفين، ولكن واحد الصورة شفنا البلاكه ديال الهوندا، pointينا هذيك الهوندا بالنمره ديالها باش نعرفوها، لقيناها البلاكه ماشي ديالها، لا، البلاكه ديال الطوموبيل اخرى في مكناس. انتقلوا الدراري مكناس، صيفطنا الدراري مكناس، انتقلوا، جاو قالوا هذيك الطوموبيل مولاها راه بايعها لواحد خينا في la ferraille وخدا غير البلاكه، داير البلاكه باش لا شي واحد النمرة تاخذ نمره غلطه. اش غنديرو هنا؟ هذوك الجوج عرفنا اللي نقولوا طريقها ماشي رجل، طريقها وصاحبه اللي تيتعاملوا بجوج شفاره. لقينا راجلها فايت عنده السرقة المشددة هو، وفايت هذاك اللي صاحبه تو عنده السرقة مشدده، ال vol qualifié، وفايت مشدو بجوج، تشدوا وتحكموا ب4 سنين بجوج، وخرجوا في واحد العفو بجوج. ولما خرجوا في ذاك العفو بجوج، حنا ما شديناهم، حنا ما بداو في السرقه، لما خرجوا حتى شديناهم حنا شي عام هما مطلوقين. اذا عام هما تيسرقوا، عام هما شفاره، عام هما تيسرقوا بديك الهوندا عام. كيفاش ما حصلوش؟ قلنا ما حصلوش، حنا شدينا هذيك، تحاسبنا معاها وقلنا له اعطينا الدور اللي مشيتي معاهم انتيا. كيفاش كانت تدار العمليه؟ كانوا هما تيدوروا، هما تيضربوا الفيلات وتيدوروا، ولما تيعلموا واحد الفيلا تعلموها، كيفاش تعلموها؟ تعلموها بواحد الطريقة معروفه، والان غنقول لكم باش تكون افاده. تيجيو للباب ديال الفيلا، لما تيشوفوا السطاج مسدودين او ديال الدار، تيجيو تيديروا واحد اللصاق تيلصقوها في ال poignée ديال الباب، لصاق طايح هكا، ولا على الساروت، تيديروا واحد ال carré داخل في الساروت، وتيعاودوا يغيبوا ويجيو. اذا لقاو داك الكاغيط محيد، مدخلينه في الساروت محيد، او داك اللصاق محيد، بحال شي واحد تدخل انت لدارك تقول شوف دابا البراش تيديروا، تقول انت غير دري صغار شدوا الكاغيط ودخلوه في الساروت، انت تقول شي دري صغار شوف انت لما تتحيدوا. هما لا علامه، لان هنا تنوصيو تنقول لكم لما تلقاو بحال هاد الحالات ديال الساروت ديال الباب ديال عليه شي لعيبة كاغيط لصاق كذا كذا، عرف هذوك راه جاو، كانت الدار خاوية وجاو بغا يشوفوا واش مرة اخرى خاويه، علم الشرطة باش يديروا حراسة باش يشوفوا الباب هذا، او تيجيو لباب الكراج وتيديروا شي حاجه، تيعلموا شي حاجه. ما بين الباب والارض، شي لصاق وشي حاجه، باش الكراج لا تحل غيتحل ولا ما غيتحلش. هذه العملية كانت تيديروا، هي اللي كانت تدير هذه العمليه. هي كانت تيجيبوها، تيشوفوا شي فيلا مسدودة ما فيها حد. هذا حنا تعرفوا الناس ديال الفيلات، للاسف ماشي بحال الناس ديال المساكن الشعبيه، الدور الشعبيين، عيني عليك وعينك عليا وكذا ونسلم عليك. ولا مول الفيلا عندي شاد وقرو، كل واحد شاد وقرو. الفيلات راك تعرفوهم، شي منفخ على شي، راه واحد كاع يجي قدام باب خدام تيفرح، والاخر يدوز ما يقولش لي السلام عليكم. ماشي بحال الدور، الحمد لله الناس البسطاء فين كبرنا وداك الشيء، تيكون غير شي واحد قدام باب تيخربق، تيجي واحد تيقول لها عايشه ولا باس بخير، واش تتصابي القفل ولا الناس شي حاضي شي حارس على شي. هذوك الفيلات لا، هذيك كانت تجي وتتصوني، تتصوني، تدير راسها تتصوني، الا جاوبها شي حد تقول لهم السلام عليكم اختي بغيتو شي خدامه، تتقول لي لا لا ما بغيناش خدامه، او تتقول لها ايه بغينا وحده تخدم معنا اليوم، تتخدم وتتمشي تتعلم الدار. الا صونات شي دار ماذا ما جاوبوهاش، تدير داك الكاغيط وديك اللعيبة بحال الراجل الاول اللي قلت لكم، داك الحارس اش تيقول؟ تيقول شتا تصوني، واش عندك، اش بغيتي، واش بغاو شي خدامه. هكاك هي اللي كانت تدير العملية ديال الخدامه، تدير داك الكاغيط وداك الشيء. لما تيمشي واحد يومين 3 ايام شافوا داك الكاغيط ما دار والو، ما تحيدش، تعرفوا الدار خاويه، تبدا العمليه. تيجيو تيحلوا، يطلعوا، صاحبو تيطلع، تيحلوا الباب وتيحلوا باب الكراج، تيدخلوا الهوندا لداخل، يدخلوا الهوندا، تيسدوا الباب، تيخدموا ريوسهم، طلعوا الفيلا، يهزوا اللي بغاو، هز هز دك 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 دك، وتيخرجوا معاهم مراة. ديك المراة الا صونا شي واحد شافوا غير شي مراة صونات، تتخرج هي تقول اخرى لا باس بخير، والو باس، زعما راه ما كاينينش هنا، انا غير خدامه. هذه حيت تقول هي في واحد الاعتراف ديالها، تقول واحد النهار كنا في واحد الفيلا ودقات واحد السيدة عندها دري صغير، وطليت عليها، قلت لها شكون؟ قالت لي كاينه الحاجه، قلت لها لا، كاينه غير انا الخدامه. تيديروا الكاميرا، تيديروها طانكا كما تيقول الشفاره، طانكا هذاك تيسدوا بها الباب، تيدوخوا بها بنادم اذا كانت شي حاجة ولا شي ولا هذا، هذيك غامرة داخله خارجه كذا كذا. عرفت لينا شي ستة الفيلات اللي تسرقوا، ولكن اعترفت واحد القضية خطيره، وهو ان واحد المراة، احنا ماشي حنا اللي خدمنا ديك القضيه، واحد المراة كانت عايشه بوحدها وداتها هي من البلاصة فين تيجلسوا الخدامات، من وقف داتها، مراة كبيره لاباس عليها كذا، دار عايشه بوحدها في واحد l'appartement، عايشه في واحد l'appartement بوحدها وكذا وكذا، ودات وجمعت لها الدار وداك الشيء وهذا، وقالت لها ودي راه ديك البنت اللي كانت عندي تجي مشات للعمره، عاونتها مشات للعمره، دابا تبقي تجي عندي انت حتى تجي البنت. اي مراة ساهمت الخدامة ديالها باش تمشي للعمره، اذن هذه la haute classe كما تنقولوا. وجابتها وتتقول بانها قالت لهم راه عندها وعندها وعندها. واش داروا؟ جات هي دقات على المراة، حلت الباب ودخلوا هما وشدوا المراة وكتفوها، داروا لها الصاق على فمها وكتفوها ورجليها ودخلوا قرقشوا الدار. وكانت هذيك l'affaire ما تعرف شكون وما تعرف حتى شي حاجه، ما كانوا لا كاميرات لا والو، ما تعرفش. خدمتها واحد la brigade اخرى، ولكن ما وصلوش للمراة اللي هي واشمه واللي هي كذا وكذا، لان هي تتقول لما انني بغيت جيت جاو معايا غير دقينا، انا تخبيت وما هجموا على سدوا لها فما ودخلوها. تتقول هي اللي جابتهم، هي اللي جابتهم. وبقاو rechercher حتى عطات خيتي، قلت حنا اللي مشينا كذا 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 كذا، خدينا منها جميع المعلومات. والصراحة نقول لكم ديك الساعة ما كاينش اللعب، كلشي تحطوا والله، لان كما كان عندنا واحد با الله يرحمه، كنا شي واحد تنتحاسبوا معاه، تيوك هذوك ديو تحاسبوا معاه، من تنتحاسبوا مع شي واحد شفار تيبقى يعاود يعاود، سرقت هذه وسرقت هذه وسرقت هذه وسرقت هذه وسرقت هذه. كان با تيقول لي زيد زيد، باقي عندك وحده. تقول لا والله ما بقى. با اسمعها، لا اشوفها، عرفتي هذيك ما بغاش يقولها، شتي هذيك اللي قلت لك ما بغاش يقولها، اقولها. تيبقى هو ديما تيقول بانه راهم عارفين. كنا تنخرجوا من الشفار، تشد بحالها حاجة وحده تخرج منه 10 ولا 12 ديال السرقات. تقول لي خصك تخرج نقي من la PJ، نقي، ماشي واحد النهار تمشي للحبس نمشيو نجيبوك. هذيك السيدة تقدمت المحكمه، هذوك بقاو recherchés، درنا عليهم ال recherche، درنا عليهم ال recherche. واحد النهار جاتنا واحد المعلومات بان هذوك الجوج راه في الحبس. راه مشدودين في الحبس. علاش شدوا في الحبس ومحكومين بعام؟ علاش؟ دابزوا مع الدرك الملكي، مشاو عند الدرك الملكي سكرانين هما بجوج، مشاو سكرانين ومشاو تبعوا واحد صاحبهم من الدوار مشدود عند الدرك، ونوضوا صداع في la brigade. قال صاحبنا وما دار والو، ديتوه وكذا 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 وكذا، وشدوهم الدرك الملكي وقدموهم، ولكن الهوندا ما داوهاش، ما كايناش الهوندا معاهم، وقدموهم لان العنف كذا داخل مركز الدرك الملكي وهذا وهذا، وقدموهم المحكمة وتحكموا بعام. فوقاش داروا هاد الجريمة هذه؟ هذه داروها يلا حنا ديك خيتي يلا مشينا لدارها وخدينا الحوايج وهزيناهم ودينا الحوايج دخلناهم وكذا كذا كذا، مشات نبحثوا معاها، هما مشاو هجموا على الدرك الملكي ديال جمعه المقرن، الله اعلم جمعه المقرن ولا سوق الجمعة، ومشاو هجموا عليهم على صاحبهم كان تشد واحد الخربق واحد بزنس، وهجموا عليهم بجوج بغا يدبزوا معاهم مسكرانين وداهم للحبس. حنا صدنا الخبار ما كاين في الحبس، لان الدرك الملكي مشدوهم ما عرفوهمش بانهم recherchés عندنا، ما عرفوهمش ديك الساعة، ما ربما la division باش فرقنا هذاك ال message ما وصلهمش، ما عرفوش بان recherchés وقدموهم. ولكن حنا عرفنا هذيك اللعبة داروها، وبزاف تيديروا هذه اللعبة، كي تيدير جريمة كبيرة وتيمشي يدخل الحبس بجريمة صغيرة. كان تيمشي مثلا يسرق شي فيلا ولا يضرب شي واحد شي ضربه خطيرة ولا يدير شي مصيبة كلا، وتيبغي يتخبى، فين تيتخبى؟ تيتخبى في الحبس. هو عنده جناية دارها وتيمشي يتقدم على جنحه. هو عنده جناية اللي غيمشي بها ب 10 سنين و12 عام و20 عام وكذا، وتيدير ديك الساعة تيدير شي حاجة ويمشي يتخبى في الحبس، تيمشي يتخبى على شي حاجة ديال 5 شهور 6 شهور. هادشي اللي داروها لما ساقوا الخبر بان ديك خيتي راه تشدات وكذا وكذا وكذا، مشاو هجموك زعما تيقلبوا على الحبس، مشاو صاحبهم تشد، مشاو هجموه كذا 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 وجابوا دخلوا الحبس. حنا وصلتنا هذا الخبر، النيابة العامة اتصلنا بها قلنا باش نمشيو للحبس نجيبوهم، لان ذاك الوقت كنا تنجيبوهم حتى l'APJ، من الحبس نجيبوه l'APJ. دابا لا، وليتي في الحبس تمشي تبحث معاه ودير ليه محضر وصافي. C'est dommage، c'est dommage. انا تنقول c'est dommage. ربما يقول الناس لا انت خرج تتبغي العنف وتتبغي كذا حقوق الانسان، c'est dommage. اما الواحد مجرم داخل الحبس دار جريمة برا الحبس ولا دار جريمة في الحبس ويتصنت ليه، جيبوا l'APJ، جيبوا جيبوا جلسوا عاوتاني من جديد معاك وتحاسب معاه. هنا في الحبس ما عندك كي دير ليه، حاصل دير ليه محضر ما عندك هذا، يقول لك اللي بغى يمشي يدخل في حالاته. حنا جبناهم كان الاعتراف التام، داكشي اللي قالت هما قالت هي، وزادوا على داكشي هاد العمليات اللي داروهم بلا الحضور ديالها، واعترفوا. وقلنا لهم علاش مشيتوا عند الجدرميه؟ قال لك باش نتخباو في الحبس، قال لك باش ما تلقاوناش حتى تنساونا. مشاو قلبوا على عام ديال الحبس، عام لان تكرفسوا على اخوان ديال الدرك، صيفطهم بعام الحبس، مشاو تخباو. وحنا جبدنا الهوندا، لقيناهم ديك الهوندا مالين فيها، داير لها واحد bâche ودينا في واحد parking، bâche وفي parking مغطيه، العساس ديال المدينة وحدين داروها bâche وداروها تما. هنا تنقول الاخوان ديال الشرطة القضائية والدرك، راه خاص مرة مرة الاخوان ديال الشرطة القضائية بعض المرات دوك les parkings اللي فيهم الطوموبيلات، بعض المرات دخلوا دوك les parkings وعيطوا على العساس وشوفوا دوك الطوموبيلات اللي مغطيين عندهم ال bâche مغطيين داكشي مهملين محطوطين تما، عريهم وخذوا البلايك ديالهم وبوانتيهم. شحال من طوموبيل تسرقت جاو غطاوها بال bâche. شحال من واحد تيدير شي عمليات بشي طوموبيل، الطوموبيل تلقى recherchée وتيجي تيدير ليها ال bâche وتيخليها تما. تيجي العساس يقول مولاها اخويا ساكن لهاد الجهة شحال هو حاطها هنايا، تيجي غيشوفها ويمشي، تيخلصني تيخلصني، اما ما يخلصك يعطيك 100 درهم. هو مغطي طوموبيل. خص parking دوك السيارات المهملة، السيارات المغطيه، وانت اش تيديروا هذوك تما؟ علاش مخبيين تما؟ علاش محطوطين تما؟ حتى الا كانت الطوموبيل مهملة وخاسره محطوطة تما، قول لي الطوموبيل تحيدها هنايا، راه تولي وسخ محطوط تما. هاد الطوموبيل عيط على مولاها. هاد الطوموبيل مالها اخويا؟ خاسرة وحاطه تما 7 شهور، سير دير صوبها ولا دير ال fourrière صافي، ولا سير بيع la casse. لا غا 10 منك خلاو الطوموبيل خاسرين تما، راه المدينة الشوهه ديال المدينه. وجبنا الهوندا وجبناهم ومشينا عند المراة اللي بديك l'appartement، اعترفوا لينا هذيك المراة اللي ديك l'appartement اللي دخلوا عليها. مشينا عندها، مراة كبيرة الحمد لله بقات حيه، ولكن عاودت لينا اش داروا ليها، شنو تكرفسوا عليها بالعصا والضرب وداك الشيء، سدوا ليها فمها وما ماتش. وتقول بقات تما حتى الجيران شافوها يومين ما بانش. جا شي واحد من الجيران فرع الباب تلقى المراة مكتفه في الكوزينة وهذا كان، وداوها للسبيطار، وتتقول دوزت 16 يوم في واحد ال clinique. اللي دوزات. والسيدة اللي تما كانت عند التحقيق، اللي هي قدمنا الجنايات قالت في التحقيق، جابوها ولصقوها معاهم كلهم ودخلوا وخداو 15 عام كامل، تكوين عصابة اجراميه والسرقة والعنف وكذا وكذا، خداو 15 عام بالفضل ديال الفكرة ديال السي احمد الزكي اللي قال لي اجي، قال لي نمشيو نشوفوا دوك العيالات اللي عاملات ديال البيوت اللي كاين في الموقف ندوروا عليهم، ربما شي وحدين يعرفوا وحده عندها هادي وعندها هادي. دوك العلامات كانوا كافيين باش طلعنا واحد l'affaire اللي هي l'affaire هادي ضربنا فيها واحد التماره بزاف، وتحركنا ما بين هنا وهنا وهنا وهنا، جبنا واحد العدد ديال اللي باعوا لهم المسروقات، جبنا شي حاجة من كازا، جبنا من سلا، جبنا من الرباط شي وحدين، جبنا من سوق الاربعاء، مشينا جبنا واحد خيله باعوا لي بيبان ديال واحد الفيلا خاوية، كانوا فيلا خاوية ما لقاو فيها والو، داو ليها البيبان واشترى داكشي كاع لداخل، وباع من واحد خيله تا هو تيبيع داكشي ديال الباري في سوق الاربعاء، وجبناهم وقدمناهم، وقدمنا تقريبا شي 16 ديال شراء المسروق اللي شراو من عندهم دوك المسروقات، عاد داكشي لقينا في ديورهم داكشي. كانت واحد الخدمة كبيرة كبيرة كبيرة، وكانت affaire كبيرة، وكنا حنا في la brigade اربعة الناس، ولكن كان ديك la brigade هاد l'affaire تحطت عليا انا والسي احمد اللي خدمنا فيها وتحركنا فيها وداكشي وهذا وهذا. الله يرحمك مولاي احمد، والله يعاون رجال الشرطة ورجال الامن ورجال الدرك اللي تيقوموا باعمال واعمال جليلة واعمال فيها تماره من اجل الامن ديال البلاد. والسلام عليكم ورحمة الله.